It was expected a bit rusty نكون بالاول، صرنا زمان مش لاعبين، لعيبة المنتخب راحت على المنتخب، لا ترجع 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 ال chemistry كيف كانت مثل قبل، بس I think we're good. يعني مهم we came up with the win. It was an ugly win، بس انه we'll take it, a win is a win، وان شاء الله هلا تحسن لقدام. هذا ال game صار ورانا، تركيزنا نصلح اغلاطنا اللي عملناهم اليوم، لانه عندنا tough game Wednesday ضد هومنتمن بمزير. Second chance points كانت نقطة أساسية اليوم. شانفيل عمل مباراة ممتازة على ال offensive rebounds بوشكم. ايه، هيدي هي، يعني بدك تعمل شغله بتاكل من ميله ثانية. بنجرب نخفف قد ما فينا اغلاطنا، بس we're good. يعني بالعكس، big credit لشانفيل، they showed up، اجوا على المنارة قدام ال full house، they came to fight، عارفين ما حيكون easy game، وبرهانه خلص I guess فرق 4 او 5 نقط، بس we're good, we're good، الحمد لله. هلا 20-0، صرنا 20 wins in a row، والخير لقدام. 20-0 streak. Yes. Mentality. لا لا، اجينا بعده على الارض، يعني من game 1 مثل game 20 اجينا على الارض، نحترم كل فريق، نعامله كانه هو احسن فريق بوجهنا، لا سمح الله ما يصير في اصابات، لما يصير في شيء نطلع برات الطريق نحن بدنا اياه، والخير لقدام.